قالوا ناس زمان اللي ما هو ليك غير يعييك. السلام عليكم جماعة الخير، كي راكم؟ ان شاء الله كما تكونوا بخير وبخير وعلى خير. انا الحمد لله يا ربي راني غاية لاباس الحمد لله. كما العادة جيت نطلع عليكم، ان شاء الله نكون خفيفة على قلوبكم. توحشتكم وان شاء الله تكونوا حتى انتم توحشتوني. بصح كي جيت نطلع عليكم ما جيتش نطلع عليكم غير هكا، جبت لكم تحلية الكؤوس، بزاف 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 بنينه، تحلية سهلة. تحكمي الكاطو اي نوع اللي عندك ما يكونش تاع شوكولا، تطحنيه في ال hachoir بلا ما تذوبي الدهان. تحكمي زوج مغارف ديريهم كيما راني ندير وتخلطيهم. انا هذا هو الكاطو اللي درته، وتخلطيهم في ال hachoir وتحكمي les gobelets كيما تبغي يا مدام. تبغي تحكمي les gobelets، تبغي ديري تاع بريستيج، تبغي ديري زداج. انا درت غير les gobelets اللي كانوا عندي. تحكمي هذا الكاطو كيما راكم تشوفوا، تطحنوه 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 غاية لاباس، اللي غيكون خفيف كيما نقولوا حنا رطب مع هذاك الدهان. شوفوا كي ولا ما شاء الله. ديروا مغرف في هذاك ال gobelet، ديروا مغرف في هذاك ال gobelet واه، ومن بعد تحكموا ديروا la crème. هذه الكريمة اش ديروا فيها؟ ديروا فيها نص كاس ماء، نص كاس شانتيي، واحد يايوت هذاك تاع crème dessert، المهم ما يكونش تاع الشوكولا، يكون تاع الكراميل. المهم وتحكمي مغرف من هذا الكاطو، تطلعي هاد la crème، تطلعيها غاية غاية. وكي تطلع لك شوفوا هنايا كيفاش درت، غير مغرف مغرف كيما راكم تشوفوا. هنا عندي 6 تاع les gobelets، هيا ودرت كاع فيهم مغرف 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 مغرف. ومن بعد كي وجدت لي هذيك la crème كيما راكم تشوفوا هذه الكريمة، تاني تحكمي هذه الكريمة غير بالمغرف بلا ما تلاخري تكلفيش روحك. ديري مغرف صغيرة فيها وتمشيها سيري هكا شوية. وكان عندي هذا الحشو تاع الليمون ينتباع 40 mille ولا 50 mille، شوية غالي بصح شوالا فيه كاع les goûts، كاين تاع fraise، كاين تاع كلش. انا من عشاق الليمون، نحب بزاف الليم، انا الليم نبغيه بزاف. ديروا هذا كيما راكم تشوفوا هنا، درت شوية تاع هذه الكريمة، درتها هكا شوية مشيتها بالمغرف. تعاودوا تحكموا ديروا مغرف من هذاك الحشو الليمون كيما راكم تشوفوا راني ندير، ديروا كيفي. وهنا تعاودي تحكمي مغرف تاع الكاطو المطحون، تعاودي ديري في هذاك ال gobelet كيما راكم تشوفوا خواتاتي، تبعوني خطوة بخطوة. وهذا الذوق تاع الليمون يهبل، ماشي حامض، ماشي حامض ديك الحموضيه، شغل حامض بالحلاوه، شغل ماشي حامض اللي ما تقديش تاكليه، جاي بنا بزاف بزاف بنينه. نعيا ما نوصف لكم، شي كيما تذوقوه، شي كيما تشوفوه وتذوقوه. وهنا عاود درت مغرف من هذا الكاطو اللي طحنته، وما شغل ما تبزقوش بزاف، غير هكا من فوق، غير شغل غير رقديه، غير تسقمي باش تعطيكم ما كي تعطيكم صوره شابه. شوفوا شهيتكم في الجنة، وان شاء الله يحضركم معايا. وهنا يا خواتاتي تعالوا تحكموا هذيك الكريمة، ديروها من الفوق، ديروها هكا من الفوق وسيو هكا تمشوها غير بشوية باش تعطيكم الصورة شابه. ومن بعد من تحكموا هذيك الكريمة تمشوها كاع من الفوق، حكموا شوية تاع كاطو هذاك اللي يبقى لكم، ديروا غير رشه هكا من الفوق باش يجي كما قال لك المنظر خلاب. وهنا يا خواتاتي ان شاء الله نكون خفيفة على قلوبكم وما نكونش ثقيلة عليكم، والله يرضى عليكم والله يحفظكم. ما تنسوش ال partage وتعاليق الشابة كيما نتوما اللي عجبكم الفيديو، وما تنسوناش اللايكات. واللي راكم جدد نقول لكم مرحبا بكم، الدار داركم، وحتى نتوما تهلاو فينا وتهلاو في زهرة وتهلا فيكم ربي. وشوفوا كيفاش جا ما شاء الله، الله يبارك. نعيا ما نشكر ونهضر، ما نجمش نقول لكم ماشي كيما تذوقوه، بنا ما شاء الله بنين بزاف بزاف، بمقادير سهلة موجودة في كل بيت. حاجة تاكلوا حاجة هكا تحلية، ما تنسوش تخلوها تبرد، ديروها الصباح وكلوها عشية، باش تجيكم باردة. واش نقول لكم، بنا، طراوه، هذاك الحال الليمون، هذاك الحشو تاع الليمون، هذيك الكريمة جات ما شاء الله، جات خفيفة بنينه، الله يبارك. سيوها ما تندموش، même يجيكم هكا ضياف. ضياف، يجيكم الضيوف، يجوكم صحاباتكم، جوارينكم، تبغوا ديروا قاعدة مع ريسانكم، ما تندموش، ديروها وسهلة والله، حاجة بنينه بنينه بزاف. وان شاء الله يكون عجبكم فيديو. وبغيت نقول لاخواتاتي الله يحفظكم ان شاء الله، ما تنسوناش الدعم تاعكم، بكم نتوما انا نطلع، بكم نتوما انا نكون الفوق. ومع السلامة وتهلاو في رواحكم، نحبكم نحبكم.